السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جيتكم بواحد الكيكه يا سلام اقتصاديه بمعنى الكلمه. عندي هنا واحد الكيكه اقتصاديه، كتجي واعره، تجي زوينه كيف ما شفتوا. غنوريكم هانتوما كيف ما تتجي قطنيه، تتجي تتحمق. شوفوا هادشي راه سخونه، ما عطيتهاش يعني كاع حقها باش تبرد. ندوزو معايا نعطيكم. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم جيتكم، سمحوا لي بعدا شحال هذه ما صورت، ما تقريبا اكثر من 10 ايام ولا 11 يوم ما صورتش. اليوم جيتكم بواحد الكيكه ساهله ماهله، فيها 3 البيضات، فيها كاس ديال الزيت، فيها كاس سنيده، فيها واحد الحامض، 4 كاس الحامض. ها هو انا هادو ها هما عندي محكوكين، انا عصرهم. والقشور ديالو هو هادوك. درت واحد الكيكه ها هما شايطين ليا هنايا كيف ما شفتوا. انا غادي نشاركهم معكم. وانا عندي الطحين منخل وعندي 2 الخمارات. نبداو على بركه الله، نضربوا البيض مع السكر. بسم الله، نضربوا البيض. ها هو هنا عندي المسور. بسم الله، 3 البيضات. انا وحده عندي بلديه، ما عندي غير 2 هما اللي خوي السكر. واحد القبيصه ديال الملح، هنا كيف ما شفتوا غادي نضربوا البيض. كيف ما شفتوا هنايا تيولي البيض تيبان لكم واحد اللون ما بقاش صفر ولا ابيض. كيف ما شفتوا ها هو انا طلعتهم. انا غنحكو واحد القشيره ديال الحامض كيف ما شفتوا. ونسمه الحامض تجي في الكيكه يا سلام. نكتفيو غير بهذا بركه. غادي نزيدو شويه د الزيت بشويه بشويه كيف ما شفتوا. غادي نعصروا هاد الحامضه، ها هي نديروا العصير ديالها. حنا نتعمدوا على الحامض، هو اللي في بلاصه الياغورت او الليمون. انا غندير هاد الحامضه نخلطها مع الليمون، ندير نص كاس نخلط ما بين الليمون وحامض. ما كيعجبنيش انا الحامض بزاف. هانتوما كيف ما شفتوا ها هو واحد شويه. غادي نزيد عليه عصير ليمونه. غيجي نخلط الميلونج ديال الليمون مع غنخلطوا العصير الليمون مع الحامض.
عصرت هاد الليمون ما وجدتوش مع غادي نشوف واش غيعطيني السكاس. ها نتوما شتي، ها هو بسم الله. دابا غادي نزيدو نقطعو هاد الساشيات ديال الخمارات، هاد جوج ساشي. نخوي واحد ديال السكر الفاني ونزيدو الطحين، ماشي دفعه واحده، داكشي على حسب. الطحين عينا ميزاننا. الكيكه اللي كيكون فيها الليمون ما خصهاش تخليوها خفيفه وما ما تجيوهاش ثقيله. البنات انا راه كيسحاب ليا تنصور وانا راني ما تنصورش. كيف ما شفتوا الكيكه هي هذه. انا دابا غادي ندخلها للفران ومن بعد نرجع معكم. والله مني خويتها البنات كيسحاب ليا راني كنصور. الكاميرا طافيه وانا كيسحاب ليا راه تتصور. والله العظيم هيا غندخلها للفران ونرجع معكم كيف ما شفتوا. المهم الكيكه هي هذه كما كتشوفوا، ها هي وجدات. دابا غادي نقلبها معكم، غنديرها في الطبسيل، غنقلبها معكم وتشوفوا الشكل النهائي ديالها كما شفتوا. دابا غنقلبها الكيكه هانتوما. كيف ما شفتوا ها هي الكيكه ديالنا كيف ما كتشوفوا. هي هذه كتجي رطبه كيف ما كتشوفوا هانتوما. هذا راه غير السكر والحامض هما اللي داروا بحال هكا، ولكن راه تجي يا سلام طالعه وزوينه. نقطع معكم شي طريف وتشوفوه. هانتوما كيف ما شفتوا الكيكه هي هذه كتجي يا سلام، تجي واعره. نقطع معكم شي طريف ونشوف شي موس كبير. هانتوما كيف ما شفتوا نقطع معكم، نقطعها معكم سخونه.
تجي زوينه يا سلام. هانتوما كيف ما شفتوا، ها هي كتجي واعره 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 بزاف. هانتوما شوف هذه راها سخونه وشوفوا كيفاش تجي. جربوها وردوا عليا الخبار. انا غنقطع باش تبرد شربوا بها القهوه. هانتوما شوف المقادير مضبوطين. ليمونه حبه وحده الليمون ونص حامضه، عطاتني شويه ديال الحامض، الميلونج ما بين الليمون والحامض، ولكن المذاق ديالها يا سلام. هانتوما سخونه وشوفوا كيفاش تجي. نتمنىكم تجربوها وما تنساوناش من البارطاج ومن لي لايك، وان شاء الله باش العائله ديالنا تكبر. واللي مازال ما مابونيش يتابونا. وهنا غادي نقول لكم بسلام عليكم. هانتوما كيف ما شفتوا ها هما طريفات واعرين تيجيو. هانتوما يا شتي تجي اقتصاديه. 3 البيضات، 2 خمارات، واحد حبه الحامض، حبه الليمون، كاس سنيده ما عامرش، كاس زيت ما عامرش، صافي الطحين حسب الخليط صافي. وهنا غنقول لكم بسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله مع وصفه اخرى. الى اللقاء.